اللهم يا سامع الصوت ويا سابق الفوت ويا كاسي العظام لحما بعد الموت، نعوذ بك اللهم من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير. اللهم اجعلنا ممن دعاك فأجبته وتضرع إليك فرحمته وسألك فأعطيته وتوكل عليك فكفيته وإلى حلول دار السلام أدنيته. يا جواد يا جواد جد علينا وعاملنا بما أنت أهله، فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم يا الله يا الله يا كريم يا عظيم، إنك أحببت التقرب إليك بعتق ما ملكت أيماننا، فيا ملك الملوك فيا ملك الملوك نسألك بعظمتك وأنت العظيم أن تعتق رقابنا من النار. اللهم فاعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا من النار يا كريم يا عظيم. اللهم اجعل في قلوبنا نورا وفي ألسنتنا نورا وفي أسماعنا نورا وفي أبصارنا نورا ومن خلفنا نورا ومن أمامنا نورا وعن أيماننا نورا وعن شمائلنا نورا، واجعل لنا من لدنك نورا. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اغفر لنا وتب علينا ولا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وامنحنا علما بالكتاب والسنة. اللهم اجعل لنا من الفهم عنك وعن رسولك الكريم ما نبلغ به منازل الصديقين، ونحشر به في زمرة العلماء العاملين. اللهم جمل أمرنا ما أحييتنا وعافنا ما أبقيتنا، وبارك لنا فيما خولتنا، واحفظ علينا ما أوليتنا. اللهم أعنا على حسن عبادتك، ووفقنا لاستفتاح أبواب رحمتك واستمطار سماحتك، وامنحنا ولا تمتحنا. اللهم اجعلنا في ضمانك وأمانك وإحسانك. اللهم وفر حظنا من عفوك ولطفك الخفي. اللهم إن عفوك عن ذنوبنا وتجاوزك عن خطايانا أطمعنا أن نسألك مستأنسين، وإنك للمحسن إلينا وإننا للمسيئون إلى أنفسنا فيما بيننا وبينك. تتودد إلينا بالنعم ونتبغض إليك بالمعاصي، ولكن الثقة بك حملتنا على الجرأة عليك، فعد بفضلك وإحسانك علينا، إنك أنت التواب الرحيم.